شنو اكل بيومي؟ اكيد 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 بيض و toast، sorry guys، وقهوة. هاي قهوة maple، so good. تقولوا لي هاي تاكلين باستا؟ هذه الباستا 25 كالوري. هذه konjac pasta، so مسويها من konjac root، نفس اللحم مالتنا اللي احنا نستخدمه، اللي هو ال extra lean. صلصة مال باستا بيها تقريبا 400 كالوري. ال texture تحسوها، ال texture مالتها كأنه تاكلون فطر. باي بريكو. اشربوا هواي المي لان المي مهم. okay يلا، وسناك اخر يوم ice cream sandwich، محبوبة الجماهير. وهذا كان اكلي لليوم. اشوفكم فيديو ثاني. bye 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 bye.